كلش اسف وحبيتك، تماديت بكثر الله مالتك، تيهت القصيدة ورجعت من البدايه. هواي تقول الله. حسام، تصفيق استاذ. بالله الكريم انا بخدمتك، بس هواي الله، فدوه. بالله الكريم كسبر. فدوه اروح لك يا حبيبي، فدوه اروح لك يا حبيبي. هسه شو نسوي؟ لازم نعيد بسبب الله، يشهد الله، الله ماكو هيك، الله يريد يطقني، قوم طقني. الله يحبك استاذ حسام. ها؟ هو انا قلت لك بسبب هذا الشيء ما يقول ما لان بيها جمهور، ما يحب الجمهور. اول مرة تشوفني بخدمتك انا يا حبيبي، عادي طبيعي. كان منو انا؟ كاظم الساهر؟ عادي. بعد انت لازم تسمع. لا. لا لا عزيزي، لا لا حبيبي. استاذ، هاي كلمة الله. لا، اروح لهلي، ما مجبور اتعود. والله العظيم اروح لهلي. اتعود على شنو؟ اتعود على الله؟ ما اريد. ترى ما حد يصيح الله. انا بخدمتك، ما احتاجها والله، فدوى لعينك الا الله. يا ولد، لا حد.